امين، 42 سنه، عايش في فرنسا، في تولوز، تزاد في فرنسا والاصل ديالو من تطوان. طلق خمسة المرات وقال لي ماشي ال défaut فيهم هما، قال لك فيا انا، قال لك انا فيا البلية ديال البنات وتنخونهم وتيصبروا معايا بزاف، وصبرت معايا الاولى والثانية والثالثه، ولكن في الاخر ما تيقدروش يكملوا معايا حيت فيا البلية ديال البنات وكنت مبلي بالبنات، وكل مرة خصني بنت جديده، كل مرة خصني نعرف بنت جديدة ونعيش مع بنت جديده. قال لي انا تبليت بقوة بحال اكثر من الكارو. قال لك البلية ديال البنات اصعب بليه. قال لي ولكن بقيت كنداوي راسي وبديت يعني في الصلاة والقران وهذه وبزاف حتى وليت شوية تنقص. وقال لي الحمد لله دابا بخير. وقال لي اخويا شفيق عافاك دبر عليا بشي بنت الناس اللي تكون معقوله، تكون في اوروبا، اي دولة، تكون في امريكا او لا في كندا او لا في المغرب، ويكون العمر ديالها من 20 سنة حتى ل 40 عام. قال لي انا من النوع اللي عزيز عليا الزين، عزيز عليا la taille، عزيز عليا تكون زوينة يعني وطويلة شويه، المهم مترو 60، مترو 61 او مترو، المهم قال لي غير تكون طويلة شوية وتكون beau gosse وعندها la taille واعرة وتكون بنت الناس اللي غنعيش معاها حياتي ونتهلا فيها ونبرعها وما يخصها حتى شي خير ونعطيها اللي بغات. هو بدارو في المغرب، بدارو في فرنسا، بشركات ديالو، ما خصو حتى شي خير. واللي مهتمة به تواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 7 67 18 65 82. والرقم الثاني ديالي الا اتصلتي في هذا الرقم وما جاوبتش عاودي اتصلي في الرقم الثاني اللي هو 00212 6 48 75 04 59. واللي ما جاوبتوش اعذروني، راه عندي الناس بزاف، داكشي علاش غير عاودوا اتصلوا بيا. واكثر وافضل حاجة اللي partage الفيديو واللي كيتفاعل مع الفيديو ويصيفط لي غير screen في الواتساب بانه partagea، اول عروض الزواج ليه انت ولا انت نوقف معاك تتزوجي ولا تزوج، لانك انتم المميزين عندي. وكاينين الناس اللي كيتزوجوا من ال commentaire، اسمك وسنك ومدينتك او الدولة اللي عايش فيها في هذا الفيديو. فبرنامج زوجوني مع شفيق، ونتلاقاو فيديو اخر ونطلعوا اعلانات.